من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قل أعوذ برب الناس سناؤ پہلے. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ بسم اللہ پڑھ کے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر نفاثات غاسق إذا غلطی نکال لو دھیان سے سنو. غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات حاسد إذا وقب حسد. آگے سيصلى ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے. اب قل هو الله أحد. بسم اللہ پڑھ کے. بسم اللہ پڑھتے ہیں صرف ایک دفعہ. اعوذ باللہ شروع میں پڑھتے ہیں بس، وہ پھر صرف بسم اللہ پڑھتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لمبا کرو. ولم یولد ولم يكن له. آگے بھی غلطی نکال دی تمہاری. كفوا أحد. جو آج یاد کی ہے وہی سنانی اور کچھ سنانی. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. شاباش. چلو آپ تم ادھر بیٹھو. چلو تم سناؤ ساری صورتیں. آخر شروع کرنا ہے. چلو دیکھو جلدی سے. اب ان کی آواز سے سنا. اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ قل یا ایھا الکافرون شروع. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولكم دينكم ولي دين. ٹھیک ہے سنو دھیان سے. کہاں دیکھ رہی ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیچے دیکھو. کون سی؟ اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره كان إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وتب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. صحیح سے پوچھو. صحیح. قل أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق اللہ.